طيبة لكل المستمعين والمستمعات. تحية لزميلنا منير الوردي اللي التحق بنا في الهندسة الصوتية. احنا معكم حتى 12 بإذن الله. وصلنا للفقرة الصحية، ضمنها نستضيف دكتور سي محمد بوشنتوف، اختصاصي في الأمراض النفسية والأمراض العصبية بمدينة الجديدة. دكتور سي محمد، صباح الخير. صباح الخير. اهلا وسهلا، جمعه مباركه دكتور. الله يبارك فيك. الاشكاليه اللي كاينه في الطب النفسي والاشكاليه الكبيره هي العلاج ديالو، اللي هو التطبيب يعني بالادويه. التطبيب بالادويه، الناس عندهم واحد الافكار جايزه، يعني الدواء ديال الامراض النفسيه ديال الامراض العقليه كلها فيها الادمان، كلها فيها مخاوف، كلها خديناها ممكن تاثر علينا، ممكن تخلينا مدمنين عليها. يعني هذه الافكار الجاهزه خصنا نحيدوها ياك استاذ؟ نعم، بصفه كنجزم فيها بصفه 100%. غير باش نعطيو واحد الفكره، باش الناس يكون واحد الفكره سهله على القضيه ديال هذه الادويه ديال الامراض النفسيه. نعطيو الانواع ديالها، يعني وشنو هو يعني بصفه مختصره الانواع ديالها، وشنو هما الامراض اللي كنعالجوهم بها. هذيك الساعه نطرقوا الاعراض الجانبيه اللي كتكون ممكنه فيها، ونشوفوا هاد الافكار الخاطئه اللي كتكون عند مصاحبه. نعم، مصاحبه لها. بصفه عامه الادويه في الامراض النفسيه عندنا 4 ديال الانواع اللي مهمه، اللي هي الادويه المهدئه اللي كنسميهم لي زونكسيوليتيك، عندنا الادويه المضاده للاكتئاب اللي ضد لا ديبرسيون، والادويه المضاده للذهان اللي كنسميهم لي نوروليبتيك فرنساويه، وكاين الادويه نتاع اللي مضاده للدخول تاع المزاج اللي كنسميهم حنايا لي ريغولاتور دو لومور فرنساويه. يعني هادو 4 بصفه عامه انواع ديال الادويه اللي كاينه. المضادات ديال الاكتئاب وديال الذهان وديال المزاج ما فيهاش الادمان. الادويه اللي كنسميوها المهدئه لي زونكسيوليتيك، واحد النوع منهم اللي كنسميوهم لي بنزوديازيبين، هادو هما الانواع الادويه اللي ممكن يكون فيهم ادمان. وحتى الادمان ماشي 100%. هذاك الادمان عنده شروط، يعني خص الانسان ياخذ داك الدواء على الاقل واحد شهرين متابعه، والى داز شهرين كاين بعض الناس اللي نقولوا كيشد فيهم داك الادمان، كاين ما كيشدش فيهم، واخا ادويه اللي زعما فيها هذا لو ريسك، فيها واحد النسبه ديال الخطوره. نعم، ولكن حتى هذا الادمان هذا راه هي طريقه صحيه ولا طبيه باش تاخذوا الدواء. اكيد حتى من يبغيو يوقفوا راه الطريقه غيوريها لهم الطبيب باش ما غيكونش فيها تاثيرات، ولا يعني هو منين يعطيه الطبيب مثلا حبه وحده ما غينوضش، منين عجباتو غيمشي يشرب 5 د الحبات ولا 6. هذا راه ادمان يعني ممكن. هذه مساله مهمه بزاف، ولكن الغلط الكبير ماشي هو غير في لادوز، يعني غير في النسبه ديال الكميه تاع الادويه اللي كياخذها في النهار. المشكل الكبير هو في التوقيت، يعني الانسان اللي كياخذوا مده طويله. كاين بزاف ديال الاطباء يعني نفسانيين او لا ماشي نفسانيين كيعطيو هذا النوع ديال الادويه لمده سيمانه 10 ايام، كتلقى داك الانسان كيقول لك انا عجبني هذا الدواء وبقى غادي فيه. ولا يعني هنايا لوطوميديكاسيون، يعني الانسان كيداوي راسو براسو. هذه راه مساله خطيره. الناس بزاف الناس اللي ما يعبروش الخطوره ديالها، ما يعرفوش الخطوره ديالها. اذا هذه الادويه اللي كنسميوها حنا لي زونكسيوليتيك، يعني فيها كنا خص يتخذ على الاقل واحد شهرين باش يكون لو ريسك ديال الادمان. وحتى هذا الادمان قلت لك الا كانوا الانسان تبع مع اطباء خاصين يقدروا في واحد النسبه كبيره نقدروا نحيدوه. يعني هذه المساله كنقولها علاش؟ غير باش نعرفوا باللي هذه المساله الخاطئه، الفكره الخاطئه اللي عند بزاف الناس باللي جميع الادويه ديال الاعصاب فيها الادمان، فكره خاطئه نهائيا. واحد النسبه قليله تاع الادويه هي اللي يقدر يكون فيها الادمان، وحتى هذه النسبه يعني الا اتخذت بطريقه يعني صحيحه ما يكونش فيها مشكل. المشكل ديال هذه المهدئات هو ان عندنا في كنهضر على المغرب اللي بلادنا اللي كنعرفوا، واحد النسبه كبيره ديال الاطباء يعني كيستعملوا بواحد السهوله شويه هذه الادويه المهدئه، يعني كتعطى بصفه الا بغينا نقولوا بالدارجه اكثر من القياس. هنايا خصنا نحذروا الاطباء اللي ماشي اختصاصيين، يعني هاد لا بريسكريبسيون، يعني الانسان ملي كيكتب واحد الدواء مهدئ خصو يركز بزاف باش المده باش ما تكونش مده طويله، باش ما يكونش هذا الريسك ديال الادمان. نعم، يعني وهاد المهدئات يعني في اي حاله المفروض يتخذوا دكتور، ماشي الواحد غير متوتر ولا مقلق ولا ما عنده امتحان ولا عنده شي ابخاف خطيره في حياته غياخذها.
لا لا لا، احنا هاد المهدئات كنستعملوهم في حالات خاصه، وهي ادويه ماشي اللي نقولوا ماشي كتحيد المرض من الجذره ديالو بالدارجه. هذا ما كيعلش في لو فون، هادو ادويه كنعاونوا بها بالخصوص بعض الحالات اللي كتكون امراض كيكون معها واحد النسبه كبيره ديال الخوف وديال الهلع، يعني كتقدر تعاوننا في ديك النسبه في هذاك التوقيت بالخصوص في البدايه ديال العلاج، ومن بعد كنحيدوها. هذه الاغلبيه ديال الاوقات ما كنبغيوش نستعملوها مده طويله باش ما نوقعوش في هذا المشكل ديال الادمان. نعم، يعني هذه يقول غير ديك الحقنه القويه باش تحبسوا تسيطروا على المرض وعاد تيستمر العلاج ديالو. حنايا بالخصوص كنستعملوها في الاول باش هذيك النسبه ديال الهلع ولا ديال الخوف ولا الاعراض اللي كتكون عند المريض كنهبطوها. من بعد مثلا سا ديبون على كل واحد الطبيب كيفاش كيشوف على حساب المريض، بعد 10 ايام 15 20 يوم ديك الساعه كنبداو نحيدوا من هذاك الادويه ديال المهدئه باش نخليو له الدواء اللي كتعالج. وهنا ندخلوا للادويه ديال العلاج. الامراض ديال الاكتئاب هذه ادويه اللي كتعالج الاكتئاب ما فيهاش ادمان. الادويه ديال الذهان لي نوروليبتيك حتى هما دوك لي بسيكوز، يعني كيداويو هذيك لا بسيكوز، كيداويو لو ديليغ الا كاين ديليغ ولا كاين هذيان. هذيك الادويه تاع المزاج هي كتنفعنا في الناس اللي عندهم امراض ديال المزاج، يعني هذه ادويه مهمه بزاف بزاف وما عندهاش البديل. يعني هذا راه الانسان اللي كيكون عنده هذا المرض راه ضروري خصو ياخذ هذه الادويه. نعم. وهذه الادويه ما فيهاش ادمان نهائيا. الور غير بالنسبه للاعراض الجانبيه اللي الناس بزاف كيخافوا منها، كيقول لك حنايا ريغوليرمون كيجيو عندنا في الكابيني كيقول له عيالات كيجي يقول لك راهم قالوا لي هذاك الدواء ديال الطبيب راه ما كيخليش المراه تحمل، او لا هذاك الدواء ديال الطبيب راه كيغلظ، او لا الدواء ديال سميتو يعني كيخليني غير مرخيه وغير ناعسه. لا، انا خص الناس يفهموا باللي الدواء اللي كيتعطى للمريض كيتعطى على حساب الحاله ديالو. واحد الانسان اللي كيجي مثلا في حاله هيجان، انسان واحد لقيته صافي راه هايج وعنده عنده مرض كبير ولا عنده وسواس كبير، هذيك الساعه الطبيب بزز عليه، يعني كيكون اوبليغاتوارمون، يعني مصلحه المريض خصو يعطيه مصلحه المريض خصو يعطيه واحد الدواء مجهد يعني كبير باش يهدئو باش يكالميه. اش كيوقع ملي كدوز واحد 3 ايام 4 ايام هذاك المرض كيبدا تيهبط، هذاك الدواء كيغلب على الانسان. ملي كيغلب عليه بحال كيولي ينعسو بزاف ولا كيرخي بزاف. الناس كيقول لك لا حق الدواء راه كيرخي، لا، هذيك الوقيته خص الانسان يعني اللي كيكون العائله ديال المريض ولا المريض يتصل بالطبيب باش ينقص له النسبه ديال الدواء باش ديك الساعه يقدوا له الدواء ديالو. نعم. يعني على حسب النسبه. حنايا الهدف ديال العلاج وهو الانسان خصو ينعس مزيان، يفيق مزيان، ما يكونش مرخي، يعني ما يكونش ثقيل ولا شي حاجه. هذا هو الهدف. النهار كله هو مبوس وفيه النعاس النهار كله. نعم. يعني تكون حياته شبه عاديه. دكتور سي محمد، يعني اكيد منين يكون هناك تساؤل عند المريض وخصوصا المرض النفسي، هي الاساس خص ان الثقه تكون متبادله ما بين المريض والطبيب. يعني الا ما عندوش الثقه فيه واللي غيمشي يستشر مع حد اخر في طبيعه العلاج، من الافضل يبدل الطبيب وقيلا. نعم. في رايي انا هذه متفقين عليها. انا كيجي عندي المريض كنقول له الا هذا الدواء ديالي خدم لك مزيان وجا معك مزيان تبارك الله، ما كاين اطباء نفسانيين اخرين يمكن انايا ما عرفتش نشخص لك المرض ديالك. نعم. ولا نقولوا حتى حنا الدارجه يقول لك النيه ديال ذاك المريض في الطبيب ما كتكونش مزيانه، ما فيها باس الانسان يشوف طبيب اخر حتى يلقى العلاج ديالو. غير بالنسبه للاعراض الجانبيه، هذه القضيه ديال الوزن حقيقه كاين بعض الادويه اللي كدير شويه الوزن، ولكن خص غير الانسان يرجع عند الطبيب يبدل له الدواء او ينقص له داك النسبه ديال الدواء اللي كياخذها. كاين بعض الامراض، كاين بعض الاعراض اللي هذه خصنا نركزوا عليها. فدوك الامراض اللي كنعطيوها ضد الذهان في بعض الحالات كتعطينا اللي كنسميهم حنا فرنساويه دي سين اكسترا بيراميدو، بحال كيشبهوا لا مالادي دو باركنسون، كيكون بحال واحد الرعده في اليدين، واحد هذه عاوتاني حتى هي كاين طريقه ديال العلاج ديالها. يعني الى الانسان لاحظ باللي واحد المريض كيجيه بحال الرعده ولا بحال كيف نقولوا كتكون الريجيديتي بحال كيتكمزز، هذيك الساعه كاين العلاج يمشي عند الطبيب الاختصاصي النفسي باش يقاد له داك الدواء ديال اللي كنعطيوه ضد الامراض الذهانيه. يعني اي حيره امام هذا الدواء اللي كيكون تياخذوا المريض يرجع لعند الطبيب ديالو، ما يتاخرش لحظه في الرجوع عند الطبيب ديالو، هو اللي غيعرف كيفاش يتعامل مع داك النوع ديال الدواء في العود اللي غيمشي يستشر مع شخص اخر ما عندوش درايه طبيه وعلميه. نعم. كيمشيو عند الناس اللي واحد كيمكن استشرت مع العائله ديالي، او لا في بعض الحالات يعني كنبهوا حتى دوك الناس اللي كيبيعوا في الفارماسي في بعض الحالات اللي كيعطيو دي كونساي، كيعطيو واحد النصائح
النصائح وهما شي مرات ما كيكونوش مضابطين مزيان المرض. ماشي واحد هما هذوك اش كيوقع الانسان ملي كيكون مريض كنعطيوه الادويه، ملي كنعطيه الادويه كيتهدم في الظاهر ديالو كيبان لك انسان عادي، ولكن هو الداخل راه مريض. الور الانسان ملي كيشوفو بحال هذاك اللي كيبيع في يقول له انت مثلا راك مزيان هاد الدواء راه قاصح عليك، راه كننصحوا حنايا هذوك الناس اللي كيبيعوا في الفارماسي فيها باس يتصلوا بالطبيب النفسي. راه حنايا الى عيط لينا الفارماسيان ولا شي واحد كنردوا عليه وكنفهموا ليه الا كنا حنا غالطين. مثلا راه احنا انسان الا غلطنا في الوصفه ديال الطبيب هذيك الساعه غادي نصحوا راسنا. الا ما كناش غالطين هذاك الانسان اللي كيعيط لنا في التليفون كنزيدوا المعلومات هو كيفهم شي شويه اكثر في المرض النفسي. نعم، وما يتحملش الواحد اثم ديال واحد المريض نفسي اللي ممكن يعني يجهز على الحياه ديالو ولا حياه غيره ولا يوصل لشي مراحل. الله يستر الله يستر لا قدر الله. هذه الحالات اللي شرعنا كنشوفوا ديال الانتحار يعني اكيد من موراها واحد المعاناه نفسيه كبيره استاذ. لان الاقدام على مثال بسيط انا باش نكملوا باش نختتموا به واحد مثال بسيط. جات عندي واحد السيده كانت واحد المرض الذهاني كيجي ورا الولاده، كنا تكلمنا على هذا المرض. نعم. هذيك السيده يعني المرض يعني الوسواس اللي جاها الله يحفظ انها بغات تقتل هذاك الجنين هذاك الولد ديالها. نعم الطفل ديالها. هي على برا ملي كتهضر بك كتبان لك عاديه. كتبنا عليها الادويه ملي مشات عند ذاك الفارماسيان ماشي فارماسيان اللي كيبيع في الفارماسي بقى عليها لا هاد الدواء راه صعيب راه خايب راه هذه يعني من حسن الحظ رجعت عندي وخدات الدواء المسائل دازت مزيانه. دابا كنتخيلوا هاد الانسان ما خداتش الدواء الله يحفظ باش دارت شي مصيبه. لا اله يعني راه الانسان خصو يقدر الخطوره. نعم ناخذ من استشار. يعني احنا كنأكدوا في هذه الحصه هذه ديال الصحيه وتاكدنا على هذا الموضوع هذا. يعني اللي عنده اي شك ادنى شك سواء كانوا الناس اللي كيبيعوا في الصيدليات او الناس اللي خداو الدواء هما يتشاوروا مع الطبيب، يرجعوا عند الطبيب ويستفسروا في الامر. شكرا جزيلا دكتور سي محمد بوجنتوف اختصاصي في الامراض النفسيه والعصبيه بمدينه الجديده. عطله نهايه اسبوع موفقه دكتور. مستمعينا كنحييكم صباح الخير وكنرحبوا بكم ضمن فقرة لحظة للطفل. معنا الأستاذ محمد قنبعوم متخصص في المجال التربوي والتوجيه الأسري. أستاذ سي محمد صباح الخير، جمعة مباركة. صباح النور، أهلا وسهلا بك وبجميع المستمعين الكرام. يعني دائما في الحديث ديالنا على أي موضوع من المواضيع التربوية كنتحدثوا على الاستباق في يعني هذه النقطة هذه اللي هامة جدا. نستبقوا قبل ما يوقعوا المشكلة، ما نتسناوش حتى الفاس توقع في الراس كيف ما كيقولوا عاد النضو. يعني احنا نوجدوا. وشفنا واحد النقطة هامة هي داك بالنسبة للوليدات اللي ما عندهمش العلاقات سهلة مع الأقران ديالهم، ما كيعرفوش ينسجوا علاقات، كيبقاو منزويين جانبا. قلتي غتعطينا واحد مجموعه الافكار كيفاش نتعاملوا معهم، كيفاش ندفعوهم انهم تكون عندهم علاقات احسن مع الاقران ديالهم. نعم، هو غير هذا واحد النقطه باش الناس احنا ديما تنكونوا ايجابيين بزاف في هذا المجال التربوي، وكنحاولوا اننا يعني نبينوا للناس بانه راه دائما كاين امل. هذه المساله ديال الاستباق هي راه دائما كاينه، لان يمكن نستبق مع الاطفال في عام وفي عامين وفي 7 سنين وحتى في 15 عام باقي كندير الاستباق، لان راه مازال عنده غيعيش في 20 عام وفي كثر. اذا دائما الاستباق راه كاين وتينفع. خصنا دائما الحاجه الا ما حققناهاش في واحد السن معينه راه اي سن قدامها هو استباق للسن اللي باقي جاي. نعم. يعني احنا ملي كنتحدثوا على الاستباق يعني اي واحد في هذه اللحظه هذه يبدا. نعم. فوالا هاد اللحظه هذه يكون الطفل قد ما كان ولا مراهق راه باقي يمكن لك دير الاستباق في هذه اللحظه اللي انت سمعتي فيها هذا الكلام هذا. اذا هاد الاطفال اللي قلنا كيمروا في هذه المرحله الاعداديه اللي كتختلط فيها يعني النمو اللي كيوصلهم للمراهقه، وفي نفس الوقت كتشتد فيه الوتيره ديال العمل الدراسي. ذكرنا فيه هاد الاطفال اللي عندهم هذه المشاكل في خلق العلاقات. بغيت يعني نجمع الافكار كلها واللي داخل فيها هذا الموضوع كذلك ديال العلاقات. فهاد الاطفال في هذه المرحله هذه اول حاجه خصنا نعرفوا بانه راه كاينه صعوبات كثيره غادي يواجهوها. اذا حنا كوالدين الدور الاول ديالنا هو اننا نعرفوا شنو هي الصعوبات ديال الابناء ديالنا، وهذه الصعوبات كتختلف على حساب الاطفال. ماشي الاطفال كلهم بحال ممكن يكون نفس القسم، ولكن راه كل طفل عنده واحد الصعوبات معينه. الواجب على الوالدين انهم يعرفوا الصعوبات ديال الابن ديالهم هو كشخص داخل ديك المدرسه. ثاني شيء
تيخصهم يعرفوا كيفاش يتعاملوا مع هذه الصعوبات الجديده، لان ماشي نفس الصعوبات اللي كانت في الابتدائي. الطريقه تيخصها تغير ديالهم هما في التعامل. ثالث شيء تيخصهم يبحثوا على حلول صالحه لهذه المرحله، ماشي المراحل اللي داز. ملي كان الطفل باقي صغير راه كنتي كتلقى واحد الحلول معينه معاه، ربما غير مثلا كتزير معاه شي شويه، كتحمر عينيك، كتغوت، راه يمكن يسمع ليك. ولكن الان راه كاينه مرحله جديده، راه ولا تيبغي يثبت ذاته، يبغي يعرف بانه هو عنصر مهم داخل الاسره. اذا غير الطريقه، ما تبقاش نفسها اللي كانت. ورابع شيء هو اننا تندربوه هو انه يحل مشاكله، وهذه اللي كتخوفني انا بزاف عند الوالدين. وراه شرط ليها اللي باقيين كيحلوا المشاكل ديال ولادهم بشكل كبير وكيتصرفوا في بلايص ولادهم. ماشي دائما تيخصني نبقى نوصل هذاك الطفل اللي وصل للاعدادي، خصني نخلق له مجال فين هو يتصرف، فين يكون بوحده باش يجرب ويلقى ذاته. واكدت على واحد المساله ضروريه خصوصا عند هاد الاطفال اللي كيعانيوا من هذا المشكل اللي تكلمنا عليه ديال عدم القدره على المواجهه وخلق العلاقات، هو انهم تيكونوا تيعانيوا من ظاهره الخوف. وتيخصنا حنا كوالدين نبداو من نقطه رقم واحد في هذا الموضوع هذا، هو انك انت براسك اسيدي ولا انت لا ما تكونش مصدر خوف بالنسبه للاطفال ديالك. راه الا كنتي انت كتخوف وكتقلق، راه ما عمر هذاك الابن ديالك غادي يعاود لك على الصعوبات ديالو، وبالتالي ما عمره غادي يلقى الحلول لهذيك الصعوبات وغادي يبقى في مشكل. نعم، واكيد يعني والابناء ديالنا الا ما لقاوش يعني الامان في البيت ديالهم اكيد غيمشيو يقلبوا عليه في بلاصه اخرى. اكيد. اذا هاد الناس اللي كيحسوا براسهم راه غير يكون مثلا الزوج والزوجه يناقشوا هذا الموضوع. الا عندهم طفل عنده مشكل ديال الخجل ومشكل التخوف وما تيقدرش يواجه، يتصالحوا مع بعضياتهم. راه ربما واحد فيهم غادي ينبه الاخر ملي غيجيو للصراحه وما غيبقاش خوف بيناتهم، غادي يقول ليه بانه دير تيبان لي بان انت راك تتخلعو ولا كتسيطر عليه بواحد الشكل كبير، ولا كتنهرو كتعطيه اوامر لدرجه انه هو تيحني راسو ما تيقدش يهز راسو. يصارحوا بعضياتهم. الا لقينا بان كاين هذا المشكل عند شي حد، فمن ثم هذه تكون ان شاء الله هي نقطه البدايه مع هذاك الطفل، نحيدوا منه هذه القضيه. اذا الا لقينا بان كاين هذا المشكل ديال الخوف هو اللي كيسبب هذا الخجل، فعلى احد الطرفين او كلاهما الا كانوا بجوج انهم يبداو علاقه جديده مع الطفل، وقلنا بانهم يخلقوا فرص غير اعتياديه للتواصل مع الطفل. خرج انت وياه لشي بلاصه وجلسوا صارحوا وقول له باننا غادي نبداو بدايه جديده، وها انت غير تشجع، خلق له الامان فين يمكن له يتكلم. نعم، واكيد يعني كيف ما قلت هذه الفكره ديال الفضاء جديد غتكون فرصه حتى الاطفال ما كيحسوش براسهم راهم في وسط البيت، راه هذاك الاب راه ممكن يشير عليا بشي حاجه، ممكن يضربني، ممكن يغوت عليا، يمكن يكثر يحس بشويه الفرصه جاتو والمناسبه بانه يعاود ولا يحكي. كاينه حتى واحد المساله في تهضر عليها الدراسات السلوكيه، هو انه السلوك اللي كيبقى يتمارس في نفس البيئه تيورث واحد رد فعل دائم متعلق بديك البيئه. يعني ان دائما انا كنتكلم مع ذاك الابن ديالي من واحد البلاصه، اب مثلا جالس وتيقرا الجورنال وجالس في نفس المكان وتيعطي نفس الامر، يعني دائما تيهضر بواحد النبره حاده كيغوت على هذاك الطفل، فكيرتبط هذا المشكل هذا كيرتبط بديك البيئه، بديك المكان فين تيجلس هذاك الطفل. فنهار تبدل معاه هذيك المكان وتمشي معاه لمكان اخر مزيان، فغادي تقدر تغير حتى الطريقه. ملي غتغير الطريقه غادي تغير معاها حتى السلوك، رد الفعل السلوكي ديالو هو. اذا تنطلبوا من الاباء انهم الا بغاو يغيروا هذا المشكل ديال الخوف ديال وليداتهم، يغيروا البيئه فين تيتكلموا معاهم ويبداو معاهم نقطه جديده. يعني نعم، وهذه النقطه هذه الهامه يعني ديال اقتراح واحد المكان اللي غيخرج فيه الابن والاب ديالو ولا الاسره كامله غيخرجوا، هذه انا كنقول الاستباق فيها هو شيء جيد وجميل جدا، لان الوليدات ملي غيكبروا شويه ما غيبقاوش يبغيوا ولا ما يولفوش، ما غيبغيوش يرافقوا الوالدين ديالهم في بعض الخرجات، غيقول لك لا نحسن نخرج مع الاصدقاء ديالي ما نخرجش معاهم هما. نعم ما تيولفوش. نعم استاذ. اخيرا يعني انا تنقولها هي كاينه فرصه
تبارك الله هي العطله غادا تبدا ان شاء الله عند الوليدات. فنستغلوا هذه الفرصه هذه اللي عندهم هذه الظاهره هذه ومتخوفين منها، يبداو من هذه العطله ان شاء الله يعالجوا فيها. واذا كان عندهم اي مشكل كيف ما قلت المره الاخيره يستشروا مع الناس اللي كيفهموا في هذه المواضيع، راه غادي يعطيوهم خطط ناجحه استراتيجيه باش يمكن يعالجوا الابناء ديالهم من هذه الظاهره هذه. شكرا جزيلا لك استاذ سي محمد قنبعو، متخصص في المجال التربوي والتوجيه الاسري. مستمعين نحن على امواج الاذاعه الوطنيه للمملكه المغربيه وعبر اللقاء المفتوح. اهلا مستمعينا الكرام، كنحييكم وكنتمنوا لكم دائما كل الافاده كل المتعه والمؤانسه بصحبتنا وصحبه لقاء المفتوح. ضمن روح المواطنه نستضيف الأستاذ عمر الحسني. أستاذ عمر هو فاعل جمعوي ومهتم بالمجال. أستاذ عمر أهلا وسهلا، صباح الخير. صباح الخير الأخت جليلة، صباح الخير فريق العمل. شكرا نيابة عن الجميع. أستاذ عمر، أكيد المواطنة هي سلوك تصرف سلوك عند الجميع، يعني واحد المجموعة الأشياء خصنا نلتزموا بها، واحد المجموعة الأشياء خصنا نبعدوا عليها، وزرع هذا الروح هذه في الجيل الصاعد هي مسؤولية كل أب كل أم كل مربي كل مؤطر. يعني هذه مسؤولية ديالنا كاملين باش نحافظوا على هذا الروح هذه اللي غتترجم سلوكا فيما بعد. نعم الأخت جليلة، فيما يتعلق يعني بروح المواطنة، نعم الاعتزاز ثم كذلك خدمة هذا الوطن. هناك مواطن يعني وربما صفة من الصفات يعني التي يتميز بها الشعب المغربي، وربما لهذا الجيل يجب أن نوصل يعني ونربط الماضي بالحاضر. إيصالنا يعني كفاعلين ثم كذلك كمربين ربما صفة التفاني في العمل، يعني صفة التفاني في العمل باعتبارها صفة يعني تدل على هذا الانتماء للوطن ثم كذلك على تشبتنا بهذه القيم التي هي قيم المواطنة. التفاني في العمل أخت الجليلة ربما سيبدأ من التنشئة الأولى يعني للطفل، نعم للطفل، بأن لا نقبل يعني للطفل كيفما كانت يعني أعماره في تحديد المسؤولية أو القيام بالواجب، ألا نقبل بعمل نعم فيه نوع من التقصير، يعني تقصير في أداء الواجب، بمعنى آخر أنه نحدد العمل أو ربما إن شئنا أن نتحدث بيداغوجيا شيئا ما الأخت جليلة، هنا تحديد الهدف يعني من أي عمل أو من أي واجب، ثم كذلك محاسبته على ذلك من أجل ماذا؟ من أجل تربيته على القيام بذلك الواجب على أحسن وجه. ثم هنا كذلك التفاني. صحيح الأخت الجليلة أنه في كثير من الأحيان يختلط الأمر بالقيام بالواجب ثم كذلك التفاني في العمل. ربما التفاني هي قيمة سامية أكبر من القيام بالواجب، لأن القيام بالواجب يرتبط بالجزاء، يعني حينما نقول بأنه هذا العمل مقابله أجرة معينة أو جزاء معين. ولكن حينما نتحدث عن التفاني هو أمر يرتبط بالإتقان زائد يعني القيام بأشياء إضافية عن هذا العمل، يعني عن حدود الواجب. نفترض بأن هناك عتبة الواجب مثلا والقيام بالواجب، مقابل ذلك نعم في الحديث عن التفاني هو القيام بأكثر من ذلك نعم في الحدود المستطاع بالطبع. نعم للأسف يعني هذه القيمة هذه ما بقاتش لاقيه يمكن مكانها عند العديد من الناس اللي كيقول لك أنا كنخدم على قد اللي كنقبض، ولا يعني ما يمكنش غنضيف شي حاجة من عندي. في حين الأخت جليلة أن حتى يعني الجزاء يعني وإحساس بالضمير، يعني الضمير وهنا نربطه بالضمير المهني يعني كنتيجة لهذه السلوكات ولهذه التربية. حينما يشتغل أو يتولى الإنسان يعني المواطن المغربي يتولى مسؤولية في مجال معين في مهنة معينة، حين إذا وجدناه مثلا قد تربى على صفة التفاني ربما يبذل يعني جهده نعم الجهيد بالطبع نعم من وقت من عمل من جهد بدني عقلي إلى آخره من أجل أن يكون لن يبقى حدود التفكير في القيام فقط بالواجب. وربما الأخت جليلة نعم نستحضر واللقاء المفتوح نعم يرتبط نعم في الشق منه بالمطبخ. أنا أطرح السؤال: ما جدوى أكلة معينة تقوم بها يعني الزوجة داخل البيت نعم دون أن تراعي مثلا أن هذا الطعام سيتناوله الجميع؟ ما جدوى مثلا من الفائدة من إعداد الطعام أو أكلة بدون أن يقبل عليها يعني
نعم. نعم. لا كأنه مجهود سدى، كأن المجهود ذهب سدى إذا لم سدى. بمعنى آخر ما الجدوى من هذا العمل؟ كذلك إذا كنت أقوم بعمل، ما الجدوى مثلا أنني أقوم بعمل في حده الأدنى دون أن أفكر في أنني أرغب في إتقان العمل وأن يقبل عليه. صحيح أن هناك شكر الأخت جليلة من لدن المجتمع، ولكن هناك شكر أعلى نعم وأفضل، هو حينما يحس الإنسان براحة الضمير وهو يتقن ويتفانى في عمله. نعم، يعني يعني واحد التحية كبيرة للناس اللي عندهم هذا الإحساس، هذا إحساس بضمير حي يحاسبهم، يعني ما كيحاسبهم حتى شي واحد، ما كاين لا رقيب غير ضميره هو اللي كيراقبه وكيخليه يتقن العمل ويتفانى فيه. وهذا ونقدروا نبقاو غير نحصروا في مدة زمنية الواجب، يعني مثلا حنا نقولوا عمل يقتضي ساعة ديال الزمن، إلا خصصت هذيك الساعة الزمن لإتقان هذاك العمل بلا ما نزيد عليها، انا ما غنزيدش، ما غنتفوبرش، غير غندير ساعه بساعه، يعني اكيد غتكون هناك جوده وغيكون الانسان مرتاح يعني نفسيا وضميره مرتاح. نعم. وهنا الإلحاح الأخت جليلة هي يعني هذه مؤسسات التنشئة الاجتماعية ضروري يعني أن نلح يعني آباء فاعلين جمعويين، يعني مربين، أساتذة، إعلام، نعم، للدور هذا الكبير الذي يقوم به الإعلام في تربيتنا بهذه القيم يعني التي بدأت تفتقد في مجتمعنا المغربي. وكانت معروفة الأخت جليلة، ونحن نتابع مجموعة من البرامج التي تبثها يعني القنوات المغربية في أبطال يعني قاموا يعني بالتفاني رغم بساطة يعني الأدوات والوسائل المتوفرة، كثرة يعني الانشغالات والمهام، ولكن نجد إنسان يعني أناس بصيغة الجمع الأخت جليلة تفانوا في عملهم، ومشكورون بالخصوص أننا نلمس يعني هذه النتائج. فقط لا يمكن مثلا أن ننتظر من شخص كي يقول بأنه يتفانى في عمله، ولكن الذي يعترف بذلك الأخت جليلة يعني الذين يتعاملون مع هذا الشخص يعني كذلك المردود تتشوفوا الاتقان لا غبار عليه استاذ عمر، يعني الحاجه المتقونه المزيانه الجيده، العمل اللي مخدوم مزيان راه ما تيحتاج شي حد يصفق ليه، هو باين وعارض راسه. استاذ الاخت جليله وما ننساش يعني الدور يعني التفاني ديال العمل ديال الناس اللي الان يعني جالسون امامك يعني في الايصال ديال الاصوات من داخل الاستوديو والاستوديوهات بشكل عام وبالخصوص نعم. معنا الزميل منير الوردي هو اللي كيوصل صوتي لكم، وزملائنا طارق في قسم التوزيع والمراقبه. تحيه لك استاذ عمر الحسني فاعل جمعوي. مستمعينا، بدا موضوعنا كانت واحد الاشكاليه في دخول مبنى الاذاعه للضيوف ديالنا، الحمد لله ما وصلوا عندنا للاستوديو بخير وعلى خير. دكتور ابراهيم تليوه، اختصاصي في العلاقات الاسريه والتربيه الوالديه. دكتور ابراهيم صباح الخير، اهلا وسهلا. صباح النور لك استاذه جليله ولجميع المستمعين والمستمعات الكرام. نعم، وجمعة مبارك على الجميع. لك ايضا دكتور. ايضا معنا حاضره بالاستوديو استاذه خديجه اقطيع، مستشاره في العلاقات الزوجيه وفي التربيه الذاتيه. استاذه خديجه اهلا وسهلا. اهلا، صباح الخير. صباح النور، مرحبا بك معنا. والموضوع ديالنا هو الزواج، يعني هذه المؤسسه ديال الزواج بناء وعماد الاسره. اكيد الاقدام على مشروع الزواج خصو واحد التفكير، وكيف ما كتقول المثله المغربيه يا تخميمه بتخميمه ولا ضربه بمقص، ياك دكتور؟ وزواج ديالها تدبير عام، تدبير يمكن دابا ولات اعوام. ولات اعوام. نعم. هو تفضل. نبداو من الدكتور عاد نمشيو لعند الاستاذه خديجه ونشوفوا المشاركات المستمعين ايضا. فعلا بسم الله الرحمن الرحيم. قضيه الزواج او بناء الاسره من اهم القرارات التي يتخذها الانسان في حياته. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول في معنى الحديث: اذا تزوج الانسان فقد اكمل شطر دينه فليتق الله في الشطر الثاني. بمعنى آخر أن نشوف حتى هذا الحديث يجعل أن شطر الحياة، نصف الحياة هو الزواج. نعم. ولذلك هذا القرار ليس قرارا اعتباطيا أو قرارا آنيا أو ولا مزاجيا. نعم. ولكن لابد كما قلتي قال المغاربة 100 تخميمة وتخميمة ولا ضرب مقص. نعم. علاش؟ لأنه سيرهن حياتك،
لان حتى في تعريف ديال العقد الزواج يقولوا هو عقد على الدوام. نعم. على الدوام يعني الى ان تدفنها وتدفنك. ولذلك هذا القرار كما دائما تنقول هو من اهم بل من اخطر بل من أجل وأسمى القرارات التي تتخذها الإنسان في حياته، فسترهن حياته إما بنجاح أو بفشل لا قدر الله. نعم. أستاذة خديجة أقترح يعني مفهوم مؤسسة الزواج والتفكير فيها يعني بالنسبة لك. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة لي أنا ظرف موضوع نكمل الكلام اللي قال تفضل به الدكتور من منظور نفسي. نعم. فغادي نقول بأن العلاقة الزوجية هي شراكة وكيان مثله مثل أي كيان آخر. نعم. وللأسف احنا الحاجة الوحيدة اللي كنبغيوها ما تغيرش هي الزواج. نعم. الزواج هو كيان ممكن يصير فيه مشاكل، ممكن يصير فيه المقدمين على الزواج. كنهضروا على الناس اللي عندهم اعتقادات خاطئة حول الزواج، قبل ما يقدم على الزواج يعرف أن هناك شراكة بينك وبين طرف آخر. نعم. إن هناك كنت أنت الآن مستقل، كان عندك أمور نفسيا، الآن ستدخل في شراكة مع طرف آخر. هناك كما يقول يعني غادي نوليو كيان واحد، أكيد هناك تنازلات. أكيد. إذا كما قال الدكتور قبل ما ناخذ القرار لازم هناك أمور خاصين نعرفها. بالنسبة لي كنهضر منظور نفسي، كنقول سؤال كنعطيه عام. إلا قلت للناس هل تريد أن تكون سعيد؟ يقول لك نعم. كل الناس غيقول لك نعم. خلينا بلا السعادة، تريد أن تدخل الجنة؟ غيقول لك نعم. لكن ماذا فعلت أخيرا لتدخل الجنة؟ أو ماذا فعلت مؤخرا لتكون سعيدا؟ من ضمن كما قال الدكتور اختيار. إذا ماذا فعلت في الزواج لتكون سعيدا فعلا؟ ماذا فعلت مؤخرا؟ يعني ماذا فعلت؟ الاعتقاد اللي عند الآخر دائما يعني أحد الطرفين تنزوج باش نرتاح. جميل. وهذا اللي بتنوصل له الآن. لا يمكن للزواج إذا دخلتي فيه هذه الأمور هذه. هو الزواج خصك تعرف بأنه فيه له تحديات. نعم. يعني إذا حطيتي بأنك أنت ما مرتاحش داخل، كنهضر من منظور نفسي، إذا لم تكن أنت شخصيا مرتاح خلينا نقول الإدراك الداخلي ديالك متصالح مع ذاتك، تحب، لازم أنت تحب ذاتك قبل ما تكون عندك الاحتياج للآخر. نعم. لأنه تكون عندك تريد الآخر فهذه كفاية. أما أن تبحث عن الآخر ليعطيك ذلك الحب فأنت تبحث عن ماذا؟ فأنت فهذه لديك مهما فعل الطرف الآخر لن يرضيك. نعم. دكتور إبراهيم، أكيد هذا بغيت نرتاح من جهتين. السيدة تكون باغا ترتاح من كلام الناس، ما يقولوش عليا عانيس، أنا تزوجت، أنا لقيت راجل باغي يرتاح، يعني بغيت نستقر، صافي عييت أنا من الدوران، خصني اللي يطيب لي صبن لي، يعني هذا بعض المفاهيم الجاهزة اللي عند الناس في الزواج. هو شوف ذكرتني بواحد السؤال دائما ملي كتكون عندنا دورات المقبلين على الزواج في اطار اعداد، وممكن نذكروا في هذا الموضوع بعد قليل. يعني حتى الناس اللي كيفكروا هذا التفكير. نعم. يعني يديروا دوره صحيح. يعني راه هو في سؤال كنطرحوا عليهم: ماذا يعني لك الزواج؟ هذه القضيه بغيت نرتاح او بغيت نتكلم بالدارجه المغربيه، بغيت نتكلم، كاين هذا السؤال الجواب المباشر. الخطوره هنا ديال هذا الجواب المباشر هو هذيك الصوره الذهنيه اللي كيركبها هذا الانسان الزواج. بمعنى اذا كان هو كيعني بالراحه انه صافي، يعني بحال يعني المرحله ديال العزوبيه وديال المعاناه وداك الشيء ستنتهي، فهذا واهم. اذا كان يختصر الزواج انه المشاكل غادي تمشي، وأنه غنرتاح نفسيا وغنرتاح ماديا وغنرتاح معنويا، فهذا واهم. علاش واهم؟ لأن مؤسسة الزواج إنما جعلت لالتقاء شخصين بشرين من طينة مختلفة، من عقليات مختلفة، من وجهات مختلفة، من أرض مختلفة. ولذلك هذا اللقاء باش نتهنى، نعم كاين الإنسان كيرتاح فيها، ولكن إلا كان المدخل الأساس نتاعو اشنا هو؟ لان الجواب ماشي سوفسطائي ولا فلسفي، مهم جدا. تقول لي بانني بغيت نتزوج لكذا وكذا وكذا باش نريح. بهذا المفهوم اللي الا اختصرناه
هذا كيكون وهم. نعم، يعني صعب ان الانسان الاحساس بالراحه، الاحساس بالاستقرار، صعب انك ترضي شخص اخر وان ما عرفكاش الاستقرار جليله في الزواج. الاستقرار شتي انا ديما تنقولها الكثير من المتدربين عندي، تنقول لي لا عطاك الله ولا عطاك الله، يساوون رجل او امراه، حنا كنقولوا النقير. شتي المراه النقاره ولا الرجل النقار في حدود معينه هو الذي ينجح الاسره. واحد الالمانيه بحثت واحد يمكن كتضحك الاستاذه جليله هذه اشكاليه، هذه نعم. موضوع اي نعم. لا هو واحد الباحثه المانيه في شؤون الجواز كتبت على الكتاب كتقول فيه، قال لك اودي الا شتي واحد الاسره عائله ما فيهاش مشاكل هادئه، يعني فانتظر الانفجار. نعم، الهدوء قبل العاصفه، حيث هذاك الهدوء قبل العاصفه صعب جدا في الزواج. فانا كنظن ان الاسره الحيويه خاصه باش ما نحرقوش في المراحل، لان الاختيار لا جليله، الاختيار هذا السؤال راه مهم جدا. الاختيار قبل الانسان ما يقدم على هذا الزواج ذكر او انثى لابد يسول نفسه هذا السؤال: اشنو مفهوم الزواج عندي؟ نعم، وبناء على لانه ملي كنقول الراحه مثلا مزيان انا معاك، ولكن ماذا تعني لي الراحه؟ شي لا جليله انه جواب معين تيقول لك اودي مثلا كتعني لي الراحه انني ندخل للدار نلقى مثلا الماكله سخونه ونلقى الدار مرتبه ونلقى الوليدات نظاف وكذا وكذا وكذا، مزيان. نعم، وبغيتها موظفه وبغيت تدخل الفلوس، لا يجتمعان. نعم، لان هذا لابد من تنازلات شويه. واش انت بغيتي البغرير سخون وبغيتي تجي من الخدمه وعاد تسخن لك البغرير، هذا يعني المساله اشكاليه صعبه. نعم. غنشوفوا هشام شنو غيقول لنا. هشام صباح الخير، اهلا وسهلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. تفضل استاذ هشام. يعني كاختي لو تحيه للضيوف ديالك. تفضل يا استاذ. انا بغيت نسول الدكتور الله يرحمه والدينا، انا عندي تخوف من الزواج. ان شاء الله داير واحد الدويره وتنقاوم زعما ندير واحد المستقبل تنشوف الموحد ديالي ودوك المشاكل اللي دايرين الناس مجوجين. شحال السن ديالك اسدي محمد؟ 31 سنه. 31 سنه، خدام الحمد لله، عندك خدمه ما خدمه الفلاحه، تخدم مزيان الفلاحه وصافي. تبارك الله عليك تبارك الله عليك. الحمد لله. وعمك جربتي شي خطوه في الزواج؟ لا بقى الله تعالى الفكره الضروريه في عقل ديالي، تنقول ان شاء الله بنتزوج. مزيان. وعلاش ما باغيش يعني تقدم على الخطوه؟ غير مشاكل الناس الاخرين ولا كاين شي حاجه اخرى؟ ودي بعد نبدا تبدو شي ازمات عندي ولا شي حاجه نبغى ما نخدمش داكشي، تنقول انا عند راسي ما نكونش قد المسؤوليه. هذا هو المشكل. كنقول انا دروك بعد النوبات مع راسي مزير ولا تزوج وجبت هاد بنت الناس ما كان نكون معها وعرفتي المصاريف تاع الزواج. وصلت الفكره سي هشام. سيدي محمد هشام. سي هشام نعم نسولك واحد السؤال مباشر. بالنسبه لك الا قلت لك اشنا هو الشرط الاول اللي تبغيه في الزوجه ديالك؟ الشرط الاول هو يكون الاحترام والثقه والشعور متبادل. مزيان، بارك الله عليك. شكرا هشام. نعم. استاذ منير الوردي زميلنا في الهندسه الصوتيه قال لك الشرط اللي حطوا شي واحد استاذ منير تبارك الله مزوج وعنده وليداته انها ما تكونش كتهضر، تكون زيزونه. تكون زيزونه مزيان. استاذه خديجه، يعني شنو رايك في المساله اللي قال سي هشام؟ سي هشام طبعا صراحه بالنسبه لي انا كنشوف خاصو الانسان كان الوقت الاسئله اللي كان كيطرح عليه الدكتور كان غادي يدخل لا واعي يفهموا اكثر، يفهم المشكل منين جاي، حيت هو كيهضر هكا ولكن اكيد كان عنده خلفيه سابقه وتاريخ الحاله. اكيد عنده ترسبات يا اما شاف حاله في العائله ما صبراتش على زوجها او اكيد شاف شي حاله. كنقولوا لخويا هشام تاكد انه الحياه الزوجيه الصفات اللي انت حطيتيها لا تكفي، حطيتي الثقه والمتبادله وكذا وما حطيتيش اهم شرط اللي انت متخوف منه اللي هو ان المراه تقبلك كما انت وتتحمل معك، لانه هو خايف وما حطش هذاك ولذلك هذا صراحه الا سمحتوا لي غادي باش ما ننساش هذه الامور هذه 3 النقاط في الاختيار. كثير مننا كناخذوا الصفات كنركزوا على الصفات
فقط. اكثر الناس اللي سولتيهم شنو بغيتي في الزوج تقول لك مثلا يكون زوين وحنين وطيب، هذو صفات، لكن المفروض يكونوا 3 أشياء. صفات، تذكر الاشياء اللي بغيتيها، وهاد الاشياء ممكن تتنازل عليها حتى وتقول انا مثلا بغيت واحد يكون طول مني، انا بغيت مثلا انا مراه نفترض ولا راجل قصير وما بغاش مراه طويله، يحط شروط في الصفات لكن ممكن يتنازل عليها. يحط حاجه اخرى انه ممكن يتفاوض فيها، يعني ممكن يتخلى عليها من اجل شيء اخر. نعم. وحاجه لا يمكن التنازل عليها. هشام خاصو يحط في اللائحه ديال الحاجات اللي لا يمكن التنازل عليها، هي وحده ما تكونش معاه في الخط كما تنقولوا بالمغربيه الحره، ما خاصو يحط هذه الصفات ويختار. نعم. حاجات هذه ما يمكنش تنزل عليها. الا حطيتي هذا كون متاكد غادي تلقى الانسانه المناسبه، لانك انت انسان باين اساسا انسان طيب، واي انسانه اكيد غادي تتمنى ان تعيش معك. ان شاء الله. دكتور ابراهيم شي تعقيب؟ هو شوف هذه قضيه الخوف ماشي هشام اللي كيقولها، حقيقه ملي كنكونوا في الدورات الان كثير من الشباب دابا الذكور تخيلي استاذه جليله، الذكور عندهم واحد ما كنعممش، ولكن هذا راه اللي قال هشام راه كاين هذا الجانب هذا، كاين واحد التخوف. شنو هو التخوف؟ لانه اولا اعداد هذا الجيل المكسور مع الاسف الشديد، جيل الثمانينات والتسعينات، جيل مكسور ومنهزم داخليا وخايف ملي يقدم على المسؤوليه. نعم. راه عندهم واحد الخوف لانه اصلا ما ترباش في داخل المحضن ديالو على المسؤوليه. نعم، يعني ومن الامثله تربى جيل اعتمادي من جهه، وحتى المفاهيم اللي عندنا في الدماغ ديالنا على الزواج واللي تتكرسها مجموعه، حتى الامثال الشعبيه دكتور يعني كتزيد تكرس عندهم هذه الفكره هذه، يعني المؤسسه ديال الزواج هي واحد المغامره داخل ليها، خصك تسلح بالسيوف هذا وكتنتظر الغد المشتي ولا شنو هو وعندك الى اخره. يعني يتم تصوير يعني المؤسسه نتاع الزواج بانها واحد الكم هائل من المشاكل، واحد الكم هائل. لذلك الناس اليوم في العالم ما بقاوش يبكوا على الاطلال، لان البكاء على الاطلال المؤسسات المجتمعيه وكانوا جدودنا هادشي داز. نعم داز. اليوم في ماليزيا لالا عندي دراسه هنا امام عيني، ملي شافوا هذه القضيه كانت عندهم 32% ديال الطلاق في المجتمع الماليزي، اللي هما 20 مليون 320 مليون في هذا الاتجاه. شنو عملوا ملي شافوا هذه الظاهره وهذا التخوف وبدات نسبه الزواج بحال اللي ولات عندنا، نسبه العنوسه الان اصبحت مهوله. نعم. في المجتمع المغربي واللبناني. نعم، يعني وغالبا تتكون عن اختيار. نعم. الفتيات والشبان ما تيختاروا انهم يتزوجوا. نعم. الا مشيتي للسوبر سوبر مارشي كتلقى دوك الماكلات اللي كياكلوا الانسان اللي ما كيطيبش ولات عليها اقبال. نعم. علاش؟ لانه ولات البيوت الوحيده يعني اللي فيها واحد اما ولد ولا بنت. هو خدام، عنده السياره ديالو، عنده كل شيء. هاد 32% هبطوها ل 8% باش داروا معاهد لتاهيل المقبلين والمقبلات على الزواج. معهد. وهذيك الرخصه ديال الزواج ولات شرط من شروط العقد. ما يمكنش تمشي عند العدول باش يبرم لك العقد الا ما عندكش هاد الدبلوم، بحال شهاده بانك دوزتي دوره تدريبيه تكوينيه وليتي مؤهل لان تتزوج. لان الاشكال اللي وقع لنا دابا كثير من الحالات اللي كتعرض عندنا في المركز فعلا انه المشاكل اليوم نتيجه ان هذا السيد بعدا ولا هذه السيده غير مؤهله نفسيا ولا نضج اجتماعي ولا نضج فكري باش تتزوج. نعم. يعني بالنسبه للشبان والشابات، ناخذ واحد المداخله. الو، صباح الخير. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. شكون معايا؟ يا الاستاذه جليله. اهلا وسهلا. تحيه لك والضيوف الكرام. شكرا سيدي، بارك الله فيك. الاسم ديالك يا استاذ؟ معك مصطفى من جديده استاذ. اهلا وسهلا سي مصطفى. لاباس؟ الله يبارك فيك. مرحبا بك. نشارككم التجربه ديالي. تفضل يا سي يعني زواج واحد المؤسسه خاص شويه على الراجل وشويه على المراه، فهمتي؟ والتجربه ديالي انايا تنقول لك ما شاء الله، نتمنى كاع الشباب يكونوا والشابات يكونوا في حالي. نعم. شحال هذه وانت مزوج سي مصطفى؟ وراه 18 سنه استاذ. تبارك الله ما شاء الله. يعني وشنو في رايك شنو السر ديال نجاح هذه التجربه وهذه المؤسسات الزواج ديالك والاسره ديالك؟ يعني تجربه شريك الحياه خاصك
يعني واحد خاصك تضبط الامور من الاول. الحاجه اللي غادا تخليك دير لك المشاكل ما ديرهاش. واخا سي مصطفى اسمع لي. نعم. قول لي الحاجه الزوينه المعتبره اللي كتعجبك في الزوجه ديالك. يعني غنقول لك بلا مجامله كل شيء مزيان. لا خليني يعني من كل شيء مزيان. انا عندي خدمه خاصه استاذ سمعتي. نعم. انا كنخدم، كنجي دابا انا عندي 2 بنيات 2 وليدات، كنجي كنلقى الامور مضبوطه، داكشي بخير وعلى خير، يعني واحد داكشي رائع. وانا كنصح الشباب اللي مقدمين على الزواج، لا الشابات ولا شباب، يعني يتوكلوا على الله، راه كلشي على خير وبخير ان شاء الله. غير الانسان يضبط راه باش تلاقى مع واحد السيد ولا واحد السيده غير ساعه كدير الموعد وكدير الوقت وكدير الاحتياط، يعني ما بالك مؤسسه الجواز اللي غتكون على الى الابد. نعم. يعني خاص الانسان يضبط واحد ضبط مزيان باش الحاجه اللي غادي دير لك المشاكل ما عندك ما دير بها. نعم. يعني استاذ واحد الاضافه الله يجزيك بخير. المراه عندها واحد الحد ما تفوتوش، الراجل عنده واحد الحد هذيك في العلاقه الزوجيه، اما الخدمه راه شي حاجه اخرى هذيك. نعم سي مصطفى، مشكورين استاذ على العفو. يمكن عندك شي تعقيب على الراي ديال وانا كنحيو السي مصطفى ونحيو التجربه ديالو، لان حقيقه الانسان من يهضر في الاذاعه يقول لك انا مرتاح، هذا فيه تشجيع فعلا، ونتمنوا فعلا ان مثل هذه الاصوات تصل عبر الاثير للناس، لانه الان هذا بيع الالم وبيع السأم وبيع النظره السوداويه على واحد مجموعه الامور ولا هذا ديدن كثير من البرامج مع الاسف الشديد. فنتمنوا فعلا ان هالجانب هذا، وفعلا هو كيهضر على الضبط، ما الضبط كيدور عليه شي شويش، هالجانب هذا واخا هو ما عرفش يفسروا بزاف، ولكن هذاك إرهاف الحواس بين الزوجين، يعني ما تحب وما تكره. حيت دابا كثير من حتى من تصورات ومن ثقافات اللي ولات عند وليداتنا وبنياتنا كداخله وهي هزه السيف. نعم. وهو داخل هذا السيف. نعم. هذه المقاربه ديال التصادم على الزوج وعلى الاسره ديالو. نعم. هذه المقاربه ديال التصادم يعني في حقيقه النتائج ديالها مهلكه، وإحنا كنشوفوا النتائج ديالها. عموما ملي كيدخل الانسان اولا لاي مؤسسه متفائل، وكيدخل المؤسسه عنده اليات كيفاش يدبر المشكله. نعم. يعني واستعداد للتنازل بطبيعه الحال. يكون عنده استعداد. الا ما عندوش استعداد للتنازل وعنده المرونه في شخصيته، نعم، فهذا ما يستطيعش انه يتزوج مع الاسف. يعني ما يكونش صعب عليه الا الطرف الاخر صبر ذاك الصبر السلبي والغرس. واستاذ احنا هذا دكتور شحال من مره منين حطينا مجموعه المواضيع، يعني ما تكونش زيجه سعيده، لان تيكون واحد الضغط، واحد الانسان يتعايش مع الواقع وصافي، ما عايش مع ذاك الزوج ولكن تتعايش مع ديك الاسره لان دارت وليدات، تيبقى هذا اختيار. نعم. استاذه خديجه، يمكن عندك شي تعقيب على سي مصطفى؟ والله كما قال الدكتور، هو صراحه يعجبني شي حد بحال هكا ما يهضرش غير في المشاكل، يهضر بهذه الطريقه اللي كان كيهضر بها هشام سميتو مصطفى. يعني هو طبق البيت الشعري الجميل، وما نيل المطالب بالتمني ولكن تؤخذ الدنيا غلابة. دخل الحياة الزوجية كون متأكد كما قلت في الأول، هي شراكة فيها تنازلات أكيد، ماشي تنازل على الكيان ديالي، حيت إلا دخلت كما قلت وأنا احتياج للطرف الآخر ممكن نتنازل في كل شيء مقابل أنني ناخذ هذيك الأشياء. لكن إلا دخلت وأنا عندي استقلالية، عندي، لأن هو الحب، احنا بغيت ندخل في الموضوع ديال الحب في العلاقة الزوجية، لكن خليني قبل ما ندخل نكمل الموضوع اللي كتبت نهضروا على قال بانه مهما كانت خلافات كنهيوها. شنو يعني كينهيها؟ كما قال الدكتور ما كنوصلش اخر، قال مهمه جدا وركز عليها، قال انه كاين هناك حدود. يقصد ان هناك حدود في الخلافات، حدود في الاختلاف، حدود في بزاف الامور. هناك مشكل في العلاقه الزوجيه، اترك بابا لماذا؟ للصلح. حتى لو بان لك بانه راه هذاك النهار غادي تنهي فيه العلاقه الزوجيه، خلي لسانك، يعني كما ضبط حالتك، خلي باب مفتوح. وانا كنستشهد بواحد، اعتقد الشيخ ابو حنبل، اعتقد كان مار، يعني وهذا هي شويه بعيده ولكن الا قرناها غتكون زوينه. اترك بابا مفتوحا. كان غادي وشاف واحد كيسرق، فاذا به في لحظه من اللحظات اذن الاذان وشافه كيصلي في المسجد،
فاستغرب يعني، قال له هذا لا يليق، يعني انت انسان كتسرق فما يمكنش تجي دابا تصلي، هذا سلوك اللي درتي ما كيليقش قال له يا شيخ انا عندي ابواب كثيره مسدوده، فما بغيتش نغلق هذا الباب اللي مفتوح بيني وبين الله. بعد شهرين وهو في الحج يؤدي صلاة، يعني هذا فريضة الحج، كان مار وشاف شخص متعلق بالأسوار الكعبة وفي غاية الإيمان وكيبكي، إنسان مؤمن، إنسان متخشع، فإذا به من التفت وجدوا ذلك الشخص، فقال المقولة الشهيرة ترك بابا مفتوحا ففتح له الله الأبواب كلها. نعم. فإذا حتى في العلاقة الزوجية خلي الباب مفتوح، يمكن يكون يعني الواحد ما يوصلش لذاك الحاجة اللي لا رجعة. دائما خلي ناخذ واحد المشاركة جوج معنا ديال الناس. ألو صباح الخير. ألو صباح الخير. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله. أهلا وسهلا. شكون معايا؟ أهلا الاسم ديالك أسيدي؟ معك عبد الرحيم من الضرب بدولة المكلف من ورزازات. أهلا وسهلا سي عبد الرحيم. كلشي بخير هانية. اللهم آمين. قل لي سي عبد الرحيم، شنو رأيك في الموضوع ولا شنو مداخلة؟ رأيي في الموضوع أستاذ، أنا دابا غادي ب 35 سنة. ديال الزواج؟ لا ديال سنك 35. الله اكبر. وعندي المهم تقدمت لواحد السيده في الخطوبه وداك الشيء، ملي اكتشفت الحرفه ديالي وداك الشيء قالت لك انا ما زعمش نتزوج بك. شنو الحرفه ديالك اسيدي؟ الحرفه ديالي سائق ديال الشاحنه، كندير الدار البيضاء زاكوره. نعم. وعندي واحد الملاحظه، انا باقي خايف، ماشي خايف من المسؤوليه، خايف من انعدام الثقه اللي كنشوفها في المجتمع الان. نعم. تشك فيك مثلا المراه؟ نعم استاذ. تشك فيك المراه مثلا؟ واش خايفه من الزوجه ديالك المستقبليه تشك فيك ولا انت اللي غتشك فيها؟ غادي تشك فيا ولا غادي نشك فيها، وحيت اواخر هاد الشهور الاواخر العامين الاخرانيه فين ما مشيتي كتلقى عمر، تمشي للمحكمه تلقى عمر، تمشي للطلاق اكثر من الزواج. نعم. وهذا الشيء اللي كيبان لي انا، وهذا هو الراي ديالي انا. واخا سي عبد الرحيم. عندنا اتصال اخر. الو صباح الخير. الو السلام عليكم. اهلا وسهلا لاله جميله. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. مرحبا لاله. تفضلي جميله. تحيه شكرا الاخوان اللي مشاركين معنا دابا. شكرا. انا كنقول لكم عندي تجربه ديال الزواج ديال 34 عام. ما شاء الله ما شاء الله. وعندي ابن دابا حاليا في سن الزواج. عنده 32 عام. عازب. نعم. عزوف كلي. علاش ولدي تقدم تزوج، شوف اللي بغيتي، كيقول لك لا دابا داكشي اللي كيشوف برا المسائل ديال الطلاق، جينا لتحت حنا حتى شي محاميين الاغلبيه ديال القضايا ديالهم الطلاق. يعني هاد الشباب هذا راه ما شاء الله. نعم. يعني هو عنده تخوفات من هذه المراه اللي غيتزوج بها، يمكن يطلق منها ياك جميله؟ تخوفات. حتى انا قال لك انا باغي شي مرا تكون بحالك. نعم. انا شي مرا تكون بحالك، صار بحالك، الا هضر بابا انت كتسكتي، الا بانت لك شي مشكله يعني ما كتكبريهاش كتصغريها، قلت لي واخا ولدي بقدوه مني انايا وتوكل على الله وربي يجيب لك شي حاجه. كنتمنى باش تفتحوا للشباب الشهيه للزواج، راه كاينين بنات الناس. نعم. شكرا لاله جميله. شكرا. يلا تفضل دكتور. حقا نبدا بالسيده جميله، واسم على مسمى، نسال الله تعالى انه يبارك فيها وفي ابنها هذا. على كل حال احنا نرجعوا لهذيك النقطه اللي بدنا بها، هذا الخوف اللي ولا عند هذا الجيل من الزواج ومن المسؤوليه ومن كذا، فعلا لانه الانسان الذي يسمعه ويراه ويقرأه، حل اي جريده اليوم، اي جريده مغربيه، ستجد ان المشاكل والظواهر يعني الجرائم والطلاق وهذا قتل هذا وذا، مع الاسف حتى البرامج اليوم، البرامج في التلفازه وفي برامج في الاذاعات وبرامج تلفزيونيه اليوم، اكثريه يعني لا اتذكر برنامج يشجع الشباب بل ينفر. نعم. فهذه الظاهره في المجتمع المغربي ليست طبيعيه سيداتي. فاليوم لابد للمؤسسات، لابد للمدرسه، لابد للاسره. بكري كانت الخطابه ياك،
كانت الخطابه، كان الناس كيتزوجوا في العرس، كيتزوجوا في الكنايس، كيتزوجوا في الفرحات، في الشعبانه، في رمضان، في كذا، كيديروا هذه الامور هذه. هادشي ما بقاش مع الاسف. نعم. علاش ما بقاش؟ لان ولا كل واحد تيقول لي يا راسي يا راسي. بنات الناس ها هما كيتسناو، ولاد الناس ها هما كيتسناو، ولكن شكون اللي غادي هذا الرابط؟ المجتمع المدني اليوم والحمد لله كاين تجارب، ولكن ما تزال باهته. كاين الزواج الجماعي، ولكن هذا الزواج الجماعي باقي فقط مرتبط بالفقراء وبالحالة الاجتماعية بما فيها الجمعية التي أرأسها. يعني ما نظنش واش عندهم تخوف من المسألة ماديا؟ لا ماشي ماديا. اليوم المسألة المادية هي الوليد هو عنده 32 سنة بدارو خدام كما كتكون الأم ديالو، هو خايف. نعم. خايف لأنه فعلا هذيك الصور الذهنية اليوم اللي كتروج في الإعلام، اللي كتروج في المدارس، اللي كتروج في الإذاعات، اللي كتروج في المجتمع، هي اللي خلات الشباب ديالنا. فاليوم ندائي للمجتمع المدني، للمجتمع السياسي، للمجتمع، علاش لا ما نديروش واحد الهيئة وطنية تبناها الحكومة اللي تشجيع الزواج، يعني اللي هي موجوده في كثير من الدول. كثير ماليزيا اللي كنذكروا عليها كاين هيئه خاصه بتشجيع، عندهم قروض فابور، تجهيز فابور. انا ما كان الشاب المغربي اليوم ما كيطلبش انا تعطيه، اعطيه قرض بدون فوائد مثلا، اعطيه تشجيعات. مثلا هذا السكن الاقتصادي ولا السكن ديال الطبقه المتوسطه، انا اللي بغى يتزوج وبغى يكون اسره نعطيه تسهيلات. نعم اكيد غتكون الفكره مزيانه، غتكون واحد نوع من التشجيع، تولي عندنا اليات، تولي عندنا مؤسسات لتشجيع هذا الامر، ونشجعوا ايضا الاباء، وايضا تكثر هذيك الدورات ديال التاهيل المقبل على الزواج. نعم استاذه خديجه. نعم. بالنسبه لعبد الرحيم يعني 35 سنه سائق شاحنه، عنده تخوف من الخيانه. وصراحة ماشي غير تخوف من الخيانة، كان تخوف من الخيانة وتخوف بأن قبل من الخيانة هو دعم بالخيانة، ولكن كان السؤال ديالو حول أنه واش ترضى به السيدة وهو سائق شاحنة. كنقول له يعني من هذا المنبر تنقول له أنا الوالد ديالي سائق ديال شاحنة، وكنفتخر به طول حياتي، ونجز إنسانة جالت العالم بدوراتها وجالت يعني، وهو سائق شاحنه ونجز هذه الانسانه. فانت اذا كنت كما قلت في الاول، كنت كتذكري في اول ما بدينا الحلقه، اذا ما كنتيش انت بديتي كتحب ذات كل حب الذات، ما كنقصدش به اللي هي الانانيه، كنقصد حتى الا انت ما حبيتيش راه ما غتعطيش وما غتسامحش وما غاديش تحس بالطرف الاخر وما غادي تحس بشي حاجه. وحتى في القران كيقول الله سبحانه وتعالى وما تقدموا لانفسكم من خير تجدوه، لاحظي وما تقدموا للخير اللي من كنعطيه للناس، ولكن سبحان الذي خلقنا هو أدرى بأنفسنا، قال وما تقدموا لأنفسكم، شوف النفس ديالك، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوا. يعني إذا أنت قدمتي أول حاجة هي أنك تغير الداخل ديالك وتكون متأكد بأنك سائق شاحنة أو سائق تاكسي أو سائق عربة أو أيا كان، إذا لم تكن أنت تحب ذاتك بهذا المفهوم، فتأكد سواء كنت سائق شاحنة وسواء كنت وزير. نعم. غتضل الفكره هي الصوره الذهنيه، لان الصوره كتكون لنا وحنا صغار. ممكن تلقى شخص في مستوى عالي ومثقف وعنده جميع الامكانيات، ولكن الصوره الذهنيه ديالو او الادراك الداخلي ديالو شنو هو انه ما كيستحقش حتى انك تعطي ذاك الحب، لانه ما خداش او لانه تزرعت في كما قال الدكتور هناك صوره ذهنيه داخليه للانسان، فكيبدا هو كيعطيها الاخرين. انا تنقول كل شخص كيعطي، انت في الحياه كتوري للاخرين بلا ما تهضر، كتوريهم كيفاش يتعاملوا معك. نعم. بدون ما تنطق اي كلمه. نشوفوا ناديه وعبد الخالق معنا على الخط. ناديه اهلا وسهلا، صباح الخير. الو ناديه، صباح الخير، جمعه مباركه. ناديه صباح الخير، جمعه مباركه. نقصي الراديو الله يجازيك بخير ناديه باش نسمعوا صوتك بوضوح. للاسف. الو عبد الخالق صباح الخير. الخط بيننا وبين عبد الخالق على ما اعتقد تقطع. نعاودوا نشوفوا ناديه. ناديه اهلا وسهلا. اهلا، السلام عليكم. وعليك السلام ورحمه الله. الجمعه مباركه علينا وعليك. لاله شكرا على هذا الموضوع بزاف. تفضلي لاله ناديه. بارك الله فيك. انا عندي واحد فكره
او اقتراح، لان عندنا في المنظومه التعليميه ما كنهضروش نهائيا على الزواج. يعني الوقت اللي وصلوا الشباب البكالوريا حبذا لو انهم يخصوا واحد ساعه في الاسبوع يهضروا على شنو هو الزواج، المبادئ ديال الزواج. لان بحكم تجربتي تزوجت سن البكالوريا، شديت البكالوريا وتزوجت. نعم. ما فهمتش شنو هو الزواج، ما كاينش اللي يشرح لي شنو هو الزواج. شحال دابا وانت مزوجه؟ 16 عام. 16 سنه. 16 عام. نعم. عندي 3 الوليدات. الله يخليهم لك. المهم الوقت اللي لقيت مشاكل ولقيت صعوبات ما لقيتش من التجئ، لان الابوين ما كاينينش، والمجتمع اي واحد التجئتي ليه ما كاينش اللي غينصحك نصيحه ايجابيه، ما كاين غير نصائح سلبيه. الحاجه الوحيده اللي كنصح اي وحده انها تلتجئ للكتب. نعم. الكتب لانه هما لاش التجأت، وهما اللي المعارف اللي لقيت اللي طبقت، والحمد لله كاين واحد الراحه، كاين واحد التواصل، كاين واحد الحمد لله. يعني انت لقيتي الكتب المتخصصه في المجال، يعني في العلاقات الزوجيه، في العلاقات الاسريه، لقيتيها هي السند ديالك في مواجهه مشاكل الاسريه اللي كانت كتعترض. نعم. لا نادية، شكرا جزيلا على مشاركتك معنا. دكتور ابراهيم، يعني اقتراحات فعلا انا كنحيي الاخت نادية والزوجه المباركه اللي فعلا عاشت المشكله، تزوجت في واحد السن صغير وحاولت انها تكيف مع الوضع، ولكن بقات السلبيه. نعم. والتجأت فعلا وسيله من الوسائل. اليوم الكتاب، وهي مناسبه باش نقولوا الكتاب اليوم المتخصص في هذا الجانب هذا في المكتبه المغربيه كثير وبغزاره بجميع اللغات، بالعربيه، بالانجليزيه، بالفرنسيه موجود. يعني وهناك بعض الكتب للاسف نعم. يعني للاسف ما ناخذوش من نصائحهم لانهم كتب. نعم. لابد على كل حال لابد ان نتحرى ونسال المتخصصين. الحمد لله في المغرب اليوم كاين مراكز، كاين جمعيات، كاين واحد مجموعه الهيئات اللي ولات متخصصه في هذا الباب هذا. وفعلا المقترح ديالها انا كندعمه ايضا، يعني ادخال هذه الماده. راه كاين عندنا واحد الماده سميتها التربيه الاسريه ديال البنات، ديال البنات. ولكن واش يعني شويه الخياطه، شويه العجينه، ودابا راه تحيدات مع الاسف. نعم. دابا تحيدات مع الاسف، كانه دابا حتى الاباء كتقول له، تيقول لك شوف خليها بعدا تخدم ولا خليه يخدم، نشوف واش غنفكروا واش نتزوجوا ولا ما نتزوجوش. شي هذه المصيبه اللي ولينا فيها. نعم. لانه التهيئه ديال البنت وديال الولد بكري كانت كتبدا من الصغر، كتعلم هي شي شويش داكشي ديال الدار، هو كيتعلم ايضا. يعني الفتاه ملي كتكون صغيره باقا صغيره والام ديالها كتطرز ليها الدهز ديالها، الولد كيوجدوا له، يعني عنده فكره انه غيتزوج، غيكبر يتزوج، والبنت عندها فكره غتكبر غتزوج. حتى تيشوفوا الاستقرار، يعني تيشوفوا الاب والام تزوجوا، راه هذاك ما كيحوت. نعم. شربوا لا موت، يعني ما غنتفرقوش. كان هذا المفهوم. دابا شوفوا الام اليوم، الام الا من رحم ربك، كاين شي وحده باقا كتجمع لبنتها شويه ديال سميتها هذه هبه، هذه نقره، هذه كذا، كتقول لك لا حنا المهم بنادم ياكل ويشرب ويجيب الشهاده ديالو وخصها تعتمد على راسها. مزيان هادشي كله مزيان، ولكن وكنصوروا ليها انك شوفها بنتي ولا ولدي لا غتدخل الزواج راك داخل واحد المعركه. نعم. خصك تكون داخل فيها ميت ولا اش كيقولوا ولا الى اخره. هذا استاذه خديجه. بالنسبه لنا ديال الصراحه لفتت انتباهي كثير كما قال الدكتور، وانا كنحييها بزاف. دارت واحد الحاجه كتسمى البحث عن اللغه. حنا كنقولوا بالدارجه كل كيلغي بالغاه، ياك هادشي اللي تنقولوا. هي راه كلمه صحيحه في علم النفس، كل كيلغي بالغاه. كل واحد في بيته عنده لغه، تعلم اللغه. كما قلتي مثلا حنا ما غنتفرقوش، هذه لغه، لكن في بيت اخر هناك حوارات اخرى هنا. فكل واحد تربى على مفاهيم وقيم ومبادئ. كتشوف البنت وكتسمع الولد كيشوف وكيسمع بحال اللي قال لك بغيتها بحالك، يعني بحال مو. فهو كتكون عند شخص لغه، ما كنهضروش على الفرنسي والعربيه وهذا، لغه في الحب او لغه في المفاهيم. الانسانه كذلك كتكون عندها لغه. ملي كيجيو يتلاقاو كل واحد تيلغي بلغاه، كل واحد تيبغي يفرض احيانا، يعني الى ما يا اما كيبغي يفرض اللغه ديالو، هذا هو الحب اللي غنعطيك وهذا انا هكا فاهم، ولا او العكس. لا انا بغيت هذه اللغه مثلا احتياجاتي واموري، كل واحد تيفهم العاطفه بشكل مختلف. فهي شنو دارت؟ لقات
ربما احنا ما شرحناش لها اكثر، لكن ربما لقات اختلاف ولقات مشاكل، فماذا فعلت؟ لجأت للكتب اللي تبحث عن اللغه الاخرى. نعم. لتتعلم لغه، وهو هذا الشيء اللي دارت. خدات قالت الحمد لله لقيت كتوبه ماشي كتاب واحد، لانه كتوبه، لانه لو كان موجه كما قال الدكتور مثلا كان عندنا برامج في اعداد مقبلين للزواج، ما غتبحثش هي في عده كتب، غادي يجلس معها ويعرف شنو اللغه ديالها، استخراج اللغه، استخراج المفاهيم، يعرف شنو محتاجه وربما يوجهها مباشره. ولكن هي صراحه خدات كما رجع نقول وما نيل المطالب بالتمني ولكن تؤخذ الدنيا غلابه، خدات المسؤوليه وصوبت حياتها. وكنذكر صراحه واحد الموقف صار لي، كنت في القطار وكنت كنتكلم مع واحد الانسان على المواضيع ديال، قالت لي اش كديري، بقيت نشرح لك غادي عندنا العلاقه الزوجيه الى اخره. انسانه بكل غضب وبكل صوت عالي، امراه جالسه، علاش وهذا الشيء ما علاش بغيتوا ديروا هذا الشيء وحنا كنا هانيين، كل واحد يعني. انا استغربت في الغضب اللي هي، وما قدرتش نجاوب احتراما لسنها صراحه. اذا بواحد جوج فتيات هما اللي ردوا عليها، وانا بديت كنهدي، ردوا عليها قالوا لها اذا، قالت لي حنا ما محتاجينش، بناتنا ما محتاجين لا برامج ولا محتاجين امور. فردت عليها اذا كنتي انتيا ربيتي بناتك، حنا امهاتنا ما تيسمعوناش، اذا انتيا وحده في المية، فرا العديد من الناس ما كيسمعوش. محتاجين فعلا برامج، ومحتاجين اعداد ناس، لان فعلا هذا الزمان الناس كل واحد مشغول، والمربي او هذا ياخذ الدور، يعني لما لا؟ نعم، لما لا؟ علاش لو اي حاجه اللي ممكن تنجح لنا هذه العلاقه الاسريه، اللي تبني لنا اسره سعيده. لان احنا تنتحدثوا على مؤسسه الزواج باقي فيها جوج الناس، مؤسسه الزواج في ظرف سنتين 3 سنوات كينضاف شخص اخر، يعني كينضاف ابن ولا ابنه، ولا ما كانتش صامده امام المشاكل وتتداخل الادوار. نعم. هنا كتدخل الادوار يعني غنجنيو على نعم. جيل اخر، يعني نعم. بحال اللي كنحكموا على جيل اخر ديال الدمار اجتماعي نعم. وعدم الاستقرار. صراحه من هنا تشكر الدكتور، يعني لانه في الاول ما تحتش الفرصه ان نشكره، لانه انا لي اكثر من 7 سنوات في الخليج، ومن جيت المغرب هو اللي عطاني هذه الفرصه باش انني نتواصل مع الناس. نعم. فكنشكره صراحه من هذا. نشكروه تحنا ايضا نيابه على كل من يستفيد من هذه الحصه هذه. كنشكروا الدكتور ابراهيم تليوع على قبول دعوتنا في كل اسبوع. الله يجازيك بخير، وقتك ضيق واستشارات عندك يعني ثمينه. الله يجازيك بخير، الله يجعله في ميزان الحسنات دكتور. الشكر الجزيل لك استاذه خديجه أقطيع، مستشاره في التنميه الذاتيه والعلاقات الزوجيه، على حضوركم. مستمعينا الكرام كنشكركم على اتصالكم وعلى مشاركتكم معنا في هذه الحصه الاذاعيه. كنضرب لكم موعد في الاسبوع ما بعد الاسبوع المقبل باذن الله، دائما مع اللقاء المفتوح. ازكى التحايا من طارق في قسم توزيع والمراقبه، منير الوردي في الهندسه الصوتيه، حليمه البوبطي في المحافظه داخل الاستوديو، من حفيظه المحمدي في الاخراج، ومن جليله الحدفاوي في الاعداد والتقديم. تبقوا على خير، شيء طيبه، مع السلامه، وعطله نهايه اسبوع موفق.